بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي ندويو على أول فاز في لاترام اللي كنا شفنا. كيف كنتو شفتو إلا تبعتو معايا، دوينا على التيليفونت، دوينا على كاليتي اللي خصهم يكونوا عند التيليفوندور، ودوينا على لي كومبيتونس ريكيز، وبدوينا على البروسيسوس دو لا تيليفونت. دابا غندويو على لا بريز دو كونتاكت، اول فاز ملي كتعيط ليه. يلا نبداو على بركة الله. Prise de contact. Cette phase consiste à accrocher son interlocuteur dès qu'elle décroche. أول فاز، وهذه هي أصعب فاز في لابيل كامل. ملي كتعيط للبروسبي كتقولي بونجور بونجور وتشدو، كتسمى لا فاز داكروش ولا لا بريزونطاسيون. إلا عرفتي تشدو من الأول يعني 30 بروميير سكوند ولا 40، هادي هي أهم سكوند في لابيل كامل، أهم دقيقة في لابيل، حيت إلا مشيتي تشديتيه صافي تشد. المهم بعتي ولا ما بعتيش درتي اللي عليك. المشكل هي الا قلتي ليه تبريزونتيتي وبريزونتيتي ليه البرودوي قالك سا مانتيريس با، هنا كيكون المشكل. خصك تعاود تراجع واش لا فوا ديالك اللي فيها المشكل، واش شي حاجه. المهم شوف الفورماسيون ديالك كيفاش دايره. Cette phase consiste à accrocher, يعني كتشد son interlocuteur dès qu'il décroche. Décrocher le téléphone, خصكم تعرفوا la différence entre décrocher et raccrocher. Décrocher هي كيهز التليفون وكيجاوب. Il décroche le téléphone هي غادي يجاوب. Il raccroche le téléphone يعني كيقطع. Décrocher et raccrocher يعني خصك تعرف تشد لا اكروشي. اكروشي هي كتشد، كاينه دابا قرينا ثلاثه الكلمات اكروشي ديكروشي اي راكروشي، راهم مخالفين، راه عندهم معنى مختلف تماما. اكروشي هي كتشد البروسبي ديالك، كتشدو اكروشي. كنقولوا اكروشي شي حاجه في الحيط ولا في مسمار يعني كتلصقها. اكروشي كتشدو. ديكروشي يلا كيهز لابيل، اون فوا كيهز التليفون ديكروش لو تليفون بمعنى هز جاوب التليفون. راكروشي يعني كيقطع عليك في التليفون. Il faut réussir à attirer son attention pour lui donner envie de nous écouter. من الاول خصك تعطيه لونفي يسمع لك، وخصك تاتيري لاتونسيون ديالو. الا كنتي كتقول ليه وي بونجور بونجور مسيو افيك فو لا سوسيتي SFR مثلا، هادي انا ما غيشريش معاه. ماشي بحال قلتي لي oui bonjour, oui bonjour monsieur, monsieur Dupont, je me présente monsieur, avec vous la société SFR. شوف كيعطيك الودن كيقول هذا شي واحد، هذا بلاش خليني نسمع بلا شنو بغا يقول لي. سي لا ميم شوز. ماشي علاش غنهضروا على لا فوا وغنهضروا على الديبي وغنهضروا على لي زاتيتود، شحال من حاجه غندويو عليها، ولكن وحده. انت دابا خصك تعرف بعدا على تخام كيفاش دايره. خصك يكون عنده لونفي، خصك تاتيري لونفي ديالو باش يسمع لك. ainsi pouvoir commencer notre argumentaire. باش يلاه نبداو l'argumentaire ديالنا اللي هو السلاح ديالك، اللي هو l'argumentation، باش تقدم ليه البرودوي وباش تبيع ليه في الاخر، باش تبيع. فهمتي؟ كلشي هادشي كلشي مرتبط. comment par un accueil chaleureux. chaleureux يعني حار، يعني واحد الاستقبال كيكون حار، كتستقبلو بواحد الوجه بشوش. بشوش راه ملي كنقولوا بشوش يعني الصوت ديالك كيتسمع، كتضحك. souriant كيف كنقولوا ها هي est un sourire dès les premières secondes et tout au long de l'appel. يعني خصك تبقى souriant في لابيل كامل، ماشي منفخ وباغي تبيع ليه. oui bonjour je comprends monsieur, oui là je comprends parfaitement votre point de vue، وكتشرح ليه وغادي معاه بشويه حتى كتبيع في الاخر. ضروري خصو لو سورير. راه واخا انت كيبان لك السوغير، حتى علاش غنضحك انا؟ مالو غيسمعني، مالو غيشوفو، مالو كيشوفني. راه السوغير كيتسمع. الا كنتي سوريون كيتسمع في التليفون، كنتي مخنزره كيتسمع. فوالا. Et c'est justement dans cette partie où on identifie notre client. كتيدونتيفي يعني كتعرفو،
كتعرف شكون هو هذا الكليون هادي وكتعرف التيبولوجي ديالو من الاول. On se présente et on lui annonce l'objet de notre appel. كتبريزونطا وكتقول ليه علاش معيط. فوالا هي هاد التصويره هادي غتوريكم بريز دو كونتاكت شنو فيها saluer, identifier, se présenter et présenter l'objet de l'appel. بمعنى identifier اشنا هي oui monsieur Dupont, monsieur Durand, monsieur Bernard Durand. هادي هي identifier يعني كتعرف شكون هو بعدا كتعرف به ياك ما مع ولدو ياك ما مع النمره غلط. oui bonjour monsieur Durand. oui جاوبك مثلا saluer bonjour monsieur Durand. bonjour le saluer هي الاولى saluer bonjour monsieur Durand عاد كتidentifier اللي هي monsieur Durand. le bonjour doit être chaleureux et souriant كيف قلنا خصك تضحك ليه وخصو يكون عندك استقبال حار كيتسمع في لابيل. وي بونجور شوف راه الا كنتي موتيفي وباغي تخدم غتمشي. عاد كاين هذاك اللي كيدخل وي بونجور بونجور مسيو كيفاش بغيتي يبيع وكيفاش بغيتي يخليوك رد البال لراسك. راه شحال من واحد دابا كيقول ومشيت وما قبلونيش حيت انت ما عرفتيش تقدم راسك. سي لا ميم شوز في لونتروتيان. في لونتروتيان خصك تبيع راسك. راه ملي كتمشي كدوز لونتروتيان راه خصك تبيع ليه راسك خصك تبين ليه انك موتيفي باغي تبيع ماشي انت مخنزر وتجالس وما حاملوش وكتشوف فيه بواحد العين بشويه دوسمون. Votre temps doit être mesuré. Le temps بحال قلتي النغمه ديالك ديك النغمه خصك تعرف امتى غتدوي بالجاد امتى غتدوي بشويه امتى غتطلع لو طون امتى غتنزل لو طون فهمتي. هادشي غادي نشوفو مازال. ni un bonjour tonitruant. شنو tonitruant بمعنى ماشي تغوت وي بونجور. عاوتاني ni un bonjour confidentiel ماشي تقولي وي بونجور بونجور وي بونجور تمام كتهمس ليه. ني يكون عاوتاني مرفوع في الصوت ني يكون confidentiel يعني الطون خصك تلعب به على حسب يعني بعد الطون ديال البونجور خصو يكون ميزوري داكشي بالحد في القد. وي بونجور الله يجعل البركه مزيان. هنا se présenter. Oui, bonjour, monsieur Durand. Oui. Bonjour, monsieur. Je me présente. C'est Sarah, ou là c'est Mehdi, de la société X. Votre présentation doit être simple et dynamique. Simple, dynamique. سهلة, خفيف ظريف. Pas de titre, c'est-à-dire votre prénom suivi de votre nom. C'est pas mademoiselle Sarah ou là c'est pas monsieur Flan. C'est Sarah 2 ou là c'est Mehdi 2. Pas trop de précautions comme excusez-moi de vous demander pardon. لا ما تبقاش بحال كتكلف راسك. Je ne voudrais pas abuser de votre temps, ما بغيتش نضيع لك وقتك. J'espère que je vous dérange pas. هادشي qui attire attention ديال البروسبي هذا باغي يلصق ليا شي حاجه. Je ne voudrais pas je ne voudrais pas être indiscret ou là sans indiscrétion de ma part, c'est la même chose. Qui donne au client de bonnes raisons de vous dire vous avez raison, je suis débordé. ولا كيجاوبك ديريكت يقول لك والله الا عندك الحق راني ما مساليش هاد الساعه هادي. vous êtes bien indiscret ولا كيقول لك راك نيت فعلا ما كتحشمش ما حشمتيش لعيتي لي في هاد الوقت هذا كناكل. ça ne vous regarde pas. Dima, je me présente, je m'appelle, ou là, je me présente, oui, bonjour monsieur, je me présente, c'est Mehdi de Ça ne vous regarde pas, ou la réouli goulek, je vous accorde seulement 1 minute, quelques minutes. يعني كيولي حاسب لك هداكشي 10 minutes غيقطع لك. كاينه expliquer la raison de l'appel. علاش معيط ليه؟ Je vous appelle pour faire le point sur votre forfait et vous faire part d'eux. Et vous faire part des avantages proposés. مثلا SFR. هاي كنعيط لك مثلا باش ندويو على باش نديرو البوان على الفورفي اللي عندك et vous faire part des avantages proposés. وعندنا شي زافونتاج شي حاجه اللي يلا جديده بغينا نبروبوزيوها عليك ديريكت. راه خصو يكون سامبل وتجي من الاخر بلا ما تبقى تدور.
وهي قال لك عاوتاني éviter les longs monologues qui provoquent le manque d'intérêt pour le produit présenté. اشنو هي مونولوج هي ملي كتبقى انت داوي ما كتخليش البروسبي يفيني يتنفس كان بروبوز عليك هادي مسيو غيخليك 3 دقائق ولا 4 دقائق وانت داوي البروسبي كيسمع هذا ما بغاش يحشم. Le client vous écoutera d'une oreille distraite et vos arguments n'auront aucun impact. يعني غدوي تعيا وهذوك لي زارغومون اللي عندك ما غيدير ليه حتى حاجه وما غيستافد حتى حاجه. باغ كونطخ خاصك ديما دوي مونولوج يعني كدوي بوحدك خاصك دوي تخلي ليه الفرصه فين يدوي. D'accord monsieur, vous me suivez? Oui. Donc si je vous explique monsieur le forfait aujourd'hui c'est 15 gigas par exemple d'internet. Je crois déjà vous utilisez internet pour chatter et pour surfer, n'est-ce pas? Bah oui de temps en temps voilà شي كتشاركوا كتخليه يشارك معاه. اما الا بقيتي انت بوحدك اللي كدوي هو كيسمع راه غيمل وغيقطع لك. فوالا هذه هي لا بريز دو كونتاكت. في لا بروشين فيديو ان شاء الله غندويو على لا ديكوفيرت لا دوزيام فاز في لا ترام اللي كندويو عليها. كنتمنى تكونوا استفدتوا وكنتمنى سانسيرمون تكونوا كتكتبوا هادشي باش ما يمشيش ليكم وباش يبقى ديما عندكم وباش تفهموه مزيان. دونك دمتم في رعاية الله. على بروشين ان شاء الله.